عافية عبود. حبيبي علي ماجور ماجور عبود الجميع للجميع ان شاء الله. ماجور ابو جود ان شاء الله واصل. خالو ابو فهد واصل ان شاء الله. الله يستر عليكم ان شاء الله. اروح لك يابا ان شاء الله. فهد يجي الحديث، يجي حبيب محمد، يبطل هاي السوالف كلها. اي والله، ويستر ويستر ويشوف شغله بعد. اكيد. يا الله. احمد الفهد ماجور ماجور عبودي سيد حيدر. حلقوم حلقوم ابو الرواد الكل. سماعه شنو حلقوم؟ هاي شلون؟ حلقوم. شنو هاي مالتك اللابتوب؟ حجي قصي شنو هاي؟ طبخي طبخي كله مالي. ويا عقبه وين راح؟ محمود هذا مو كله طبخي؟ محمود هاي شنو؟ هاي طبخي. قصي عقبه ودوشك عقبه. ما دوشك عقبه. شنو قصي عيسى محرب؟ ما اعرف ما لا لا طمعنا انت. شنو قصي عيسى؟ على اساس انت طالع من سجاد العلم شو تقول له؟ ها ابو سجاد اخوي والله افرغ واحد بالعالم. يعني شو اسوي لك؟ شو يقول بابا شو يقول؟ تعال ليش تعال شنو؟ يا حميد يا حميد يقول تعال قصي، يقول تعال تعال. منو منو؟ شو اسمها شو اسمها شو اسمها؟ شو اسمها؟ هاي شنو؟ شيرين شيرين. خليتنا نقعد. هذا مالتك؟ ايه. وشيرين خطيه. حميد. شو اسمي؟ يا حميد. عافية عافية.